بسم الله الرحمن الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله. ما الحق ما شاء الله سبحان الله. बहुत हंसी अंदाज है माशाअल्लाह. كذبت ثمود وعاد بالقارعة بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد